يا
لا نضيع والدرم ماني عانى هوانية مرحبا والفخر ليا ترحب تنتصى للعاني شلت الدارة هذا مهنية وقلت ابتلا بيا بفضاني درق النجوم السماوية والعب على لحن قيظاني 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 على البيات الحماسية ما دام لا شعر ما داني كتب دفع شعر قفية قدامكم يا علشاني شر والرجال ولكن عيل قالوا انت اللي رد انتوا وافين
عطيتونا تمر من الخرابة. بنات هم ثلاثة عندنا وعسى يزيد، عسى إن شاء الله يزيد العين زيادة. أنتوا وافين وتسلمون. وعشاكم قدامكم من عجت وقعود. هم من كرامتكم اللي أنت تقولون والله ما تكذبن. لما هم جالسين أنتوا الحق ولا إله إلا الله. أنتوا الحق لكم، الحق لكم. الواجب لكم يا أطفال العمار، والله هذا الواجب لكم. أنتوا تسلمون. زاملكم طيب، أنتوا طيبين وزاملكم طيب واستقبالكم طيب، ولا يبغي يبتن عليكم، والله ما يبغي. أنتوا هل السنون وهل العلوم الطيبة؟ عليكم نور. حياك الله، اقبضوا. الطناخة كل بوها تستشير بطريق النايف صايل وجايل يكفر فعله مع العلم نصير طيب رشاك. يا مرحبا ترحيب مرفوعه ترحيب مثنيه مربوعه ترجمة
سلاح المجمل لحتما صلي ذللنا وين نجرب من بحر جدة نتبع صدى البرق وندوس الخلال خالي وجزنا القوة في على شاعر كمن عدة وانا لشعر المدى يحمهت ومبالي والمدح ينفع بني عافية سلام بش عنكم زعم سلامتك وطولة عمرك قاصدين الله وياكم شوفونا ما تشوفون شر حياكم الله بش علومكم سلامتكم قدامكم كل خير ما جعل أرقبوا حياكم الله هل زوب ترهب من حاك العيالي قوم اللي ما كل شي وصال حدا دارد على الموت رجلي هو خيالي شيالت الحمل لمن الحمل مالي مقارعه قد جمع علم مده من عداها ضم خمسة بشهاب اللالي من عداها ضم خمسة بشهاب اللالي هم حزابا ساعات شدة تقف بجنبه وتلطم كل عيالي بالوقع نظهر وبالفزعة والمدة على الشحم والطيب مدلول الكلام
والسما جمهاتي سبعة بحورن. الله لا يهيبك وبيضان وجيه وهذه الخمس اللي لها طراها عند الخوي خوية وانتم من بيوت طيبة والله لا يهيبكم العشباتك قعود خرفان يا مرحبا بحساب السيد أركض وحياك الله. يا مرحبا بالضيوف الرد وبلقنا تحبة الجلية من اللي عليها رب فتح على العز تسمع من الكلام اللي قلطه وارحب فطيب نزب كأنهم بزم الشيوخ انسب العود في مجلسك مثل السحاب الكثيف اغلب ضيوفك من العودة تصاب اضرب ابو شذا جذب العزة عنها اصحابها ما كبوا يا كم خذوا من قال يعرس قوم وسبوا مبروك يا قيدو ما هم صركب من عدوة في كايدة يعنى لها على القصور اللي يظل ظلالها اخترت من روس علقهم في السحاب روس تروس وطيبة وهبالها لا عقدة احبال الحجاج من كل باب ودوا عواقبها على عقالها ودوا عواقبها على عقالها يقلط عليها عارف النطقة صواب ما تصعب الحجة وهو حلالها ما تصعب الحجة وهو حلالها يا مرحبا بالضيوف الغد وبالقنة تحبة الجلة يا من اللي عليها رب فتسمع من الكلام اللي قلطه وارحبه جبنا سام كأنهم بس مشيوخ انسبق العود في مجلسك مثل السحاب الكثيف اغلب ضيوفك من العود